هي الحياة راه كتعطينا علامات اننا واحد الحاجة راها نافعة لينا او لا، ولكن حيت حنا عقلنا اللاواعي مخزن قصص لم تقفل بعد، كنكرروا نفس السلوكيات ونفس الأنماط الفكرية الخاطئة، ظنا منا أننا هاد المرة غنكونوا الأبطال في القصة وغنستطيعوا أننا نخلقوا نهايات سعيدة. للأسف كنكرروا نفس النهايات وكنتصدموا صدمات مضاعفة اللي كتخلينا أننا ربما نفقدوا أمور زوينة وهبات ربانية وقيم اللي ما خصناش نتخلاو عليها، من بينها الطيبة والعطاء وما إلى ذلك. ولكن إلا فهمنا بصح منين جاي داك الأنماط الفكرية المشوهة أو السلوكيات، الجذر ديالها، سواء كان جرح أو صدمة في الطفولة أو حتى معتقدات تركبات فينا خاطئة، كنوعاو بها وبالتالي كنتصالحوا معاها وكتبقى ما تأثرش فينا كما كانت كتأثر فينا من قبل.